تيست مايك تيست. الحمد لله المايك شغال. نركز بقى عشان الموضوع ده اتطلب مني كتير جدا. هو انت منطقة متوسطة ولا منطقة اقتصادية ولا منطقة ممتازة او منطقة متميزة؟ يعني هو ده هيفرق في ناس كتير قوي عايزة تعرف انت هي في انهي منطقة من دول. ليه؟ لان بناء عليه انت هتدفع لا اما 250 لا اما 400 كحد ادنى طبعا لا اما 1000. طيب احنا بقى نحسب الكلام ده ازاي؟ انا النهارده خلاص عشان الموضوع ده اتطلب كتير، تعالى النهارده نحسب مع بعض انت هتبقى في انهي فئه من الثلاثه دول. في ناس تيجي تقول لك يا عم احنا هنبقى في المنطقه المتوسطه. طب جبتها منين؟ الموضوع ليه اساسيات. هات ورقه وقلم، وقف الفيديو استاذنك يعني، وتروح تجيب ورقه وقلم وتحسب معايا اللي انا هقوله ده. طيب المقياس بتاعنا ايه؟ هات ورقه وقلم ان الموضوع محتاج حسابات، فهات ورقه وقلم واحسب معايا. التقييم هيتم على 5 بنود، تمام؟ كل بند ب20 نقطه، يبقى كام كده؟ 100 نقطه. طيب حضرتك لو التقييم اللي انا هقول لك عليه والبنود اللي هقول لك عليهم، لو انت التقييم بتاعك 40 نقطه، انت كده في المنطقه الاقتصاديه اللي هي اقل فئه خالص، وان انت هتدفع الايجار بتاعك هيبقى 10 امثال القيمه. ولو ال10 امثال دول ما عدوش ال 250 يبقى انت كحد ادنى هتدفع 250. لو منطقه متوسطه، ودي حساب النقط وهنفهم يعني ايه النقط وهنفهم القصه دي كلها، حساب النقط بتاعك هيبقى من 40 ل 80. يبقى انت لو النقط اللي هنحسبها مع بعض كمان شويه في الفئه دي من 40 نقطه ل 80 نقطه، انت كده في المنطقه المتوسطه. طيب المنطقه المتوسطه الحد الادنى 400، وهتدفع 10 امثال. يعني الاول هنحسب انت هنضرب في 10 اللي هو 10 امثال. القيمه الايجاريه لو عدت ال 400 انت هتدفع اللي هو ال 10 امثال. طيب اقل من 400 الحد الادنى لو انت منطقه متوسطه بناء على النقط اللي احنا هنقولها ان انت هتجيب من 40 ل 80 نقطه، تمام؟ يبقى انت هتدفع كام اللي هو الحد الادنى او 10 امثال. طبعا الاول ال 10 امثال بعد كده الحد الادنى، مش موضوعنا. المنطقه المتميزه فوق ال 80 نقطه، تمام؟ والنقط دي هنقول او هنتكلم عليها دلوقتي. فمبدئيا كده احنا عرفنا ايه؟ عرفنا احنا بنتكلم في النقط اللي هم المنطقه المتوسطه والاقتصاديه اقل من 40 نقطه، والمتوسطه من 40 ل 80 نقطه، والمتميزه من 80 ل 100 نقطه اللي احنا هنتكلم عليهم دلوقتي. نحسب النقط ازاي؟ ورقه وقلم بقى ونحسب مع بعض، وانا هحاول اجيب لكم الجدول ده يتعمد وانا بتكلم دلوقتي عشان تقدر تحسب معايا وتوقف الفيديو وتحسبها صح، علشان تعرف انت هتبقى في انهي فئه من دول، وبناء عليه تبتدي ترتب امورك. بالمناسبه قبل ما نبتدي، انت عندك الايجار بتاعك في خلال ال3 شهور اللي هو من اول 9 2025 9 و10 و11 2025 انت بتدفع 250. وبعد كده بعد بقى ما الحي يجي يقول لك انت هتبقى تبع انهي منطقه. نعرف من دلوقتي مع بعض ونبتدي نقيم الموضوع ده. فركز معايا بقى كده، انا هقول لكم دلوقتي يعني البنود ال5 بنود. اول بند عندنا وده اللي احنا يعني هيبتدي واحنا بنتكلم البنود دي هتظهر، تمام؟ طيب احنا اول بند اللي هم ال20 نقطه زي ما انتم شايفين دي بالمرافق المتصله بالمرافق المتصله بالعقارات. خلوا بالكم احنا لما نيجي نقيم النقط بتاعتنا، النقط هتبقى بناء على المنطقه، مش كل بيت لوحده، تمام؟ يعني مثلا احنا عندنا في اول منطقه دي مرافق متصله بالعقار. يعني ال20 نقطه ده ال20 نقطه يعني بيتقسموا ازاي بقى؟ انت عندك في كهرباء متوفر غير متوفر، يبتدي هنا بقى نحسب في ميه شرب اللي هو يعني عادي بقى ميه، وفي صرف صحي والغاز والتليفون الارضي. هل المنطقه اللي انت فيها متوصله بالكلام ده كله؟ في مناطق مثلا الكهرباء موجوده لكن ما فيهاش مثلا غاز، يبقى هنخصم منهم. طبعا احنا التقييمات الفرديه دي اللي هو الكهرباء ليها كام نقطه والكلام ده مش عارفينه، ولكن لو انت الحاجات دي كلها متوفره خدت 20 نقطه خلاص، يبقى انت كده ال 20 نقطه للمنطقه دي، يبقى انت تحسب عندك انت 20 نقطه. تمام. خلصنا كده اول ايه؟ اول جزء. الجزء اللي بعده تمام، يبقى كده اول بند من ال5.
البند اللي بعده شبكة الطرق ووسائل المواصلات والخدمات الصحية والاجتماعية والتعليمية المتاحة. ده للايه؟ للمنطقة كلها. تمام. وطبعا دي بيبقى ليهم هم حدود فيها، يعني هو هيبتدوا يقسموا. طيب ايه بقى حالة الطرق بالمنطقة؟ هل هي مرصوفة ولا ترابية؟ يعني ينفع ان العربيات تمشي فيها ولا الدنيا بايظة خالص؟ قرب المنطقة من محطات النقل العامة ومحطات النقل السكني، قريبة متوسطة بعيدة. طيب ده كله بناء على تقييماتهم هم، احنا ما نعرفش القريبة دي هتاخد كم نقطة من 20 وهكذا. ولكن لو احنا جينا قلنا ان طبعا قريبة من المدارس، قريبة من المستشفيات، فيها خدمات، قريبة من المراكز الاجتماعية، الكلام ده كله هتبتدي تحسب، يبقى انت خدت قد ايه؟ 20 نقطة. يبقى انت لو الحاجات دي كلها متوفرة والحاجات اللي فوق متوفرة، يبقى كده 40 نقطة. انت كده خلصت، انت كده نقلت للمنطقة الايه اللي هي المتوسطة، يبقى انت كده هتدفع خلاص 400. طيب لو انت بقى كنت تحت ده كله لسه ما كملتش ال 40 نقطة، يبقى انت ايه؟ لسه في المنطقة الاقتصادية اللي هي 250. طب تعالى نكمل. تالت بند معانا ايه؟ القيمة الإيجارية السنوية للعقارات المبنية الخاضعة لأحكام قانون الضريبة على العقارات المبنية. الحتة دي بقى قد ايه؟ 20 نقطة. نبتدي بقى نقسم ال 20 نقطة دول، طبعا مش هتاخدهم كاملين. ليه؟ ان انت هتاخد حاجة من دول. لما اكتر من 20,000 اكتر من 120,000 جنيه سنويا، طبعا ده ايه؟ القيمة الإيجارية ايه؟ للمنطقة كلها للعقارات. بتجيب 120,000 سنوي، 50 من 50,000 ل 120، ولا من 24,000 ل 50,000، ولا اقل من 24,000 سنوي. فاحنا هنحدد ده كله وبناء عليه هنشوف احنا هناخد كام نقطة من دول. يبقى دول 3 بنود. فانت ممكن طبعا انت اكيد هتاخد من اخر اللي هي اخر حاجه احنا اتكلمنا عليها، من اللي هي البند الثالث اللي هي القيمه الايجاريه السنويه للعقارات دي. انت اكيد هتاخد منهم حاجه بناء على ده وبناء على اللي فوقيه واللي فوقيه. انت كده لو كده انت يعني دول 60 نقطه، فانت ممكن تاخد منهم مثلا 50. انت خلاص منطقه متوسطه. تمام. طيب دول كده 3 بنود. ناقصنا ايه بقى؟ ناقصنا ان احنا ناخد البندين التانيين او نشوف البندين التانيين. البندين التانيين دول موقع جغرافي، دول ممكن احنا ما نقدرش نحددهم قوي، بس اكيد هيبقى ليك نصيب. ليه؟ لان مثلا انت عندك الموقع الجغرافي ده 20 نقطه لوحده. في ايه بقى؟ في محاور رئيسيه. هل انت مش عارف الكلام ده كله؟ متوسط عرض الشارع اكتر من 18 متر، ولا من 6 ل 18 متر، ولا اقل من 6 متر؟ فانت هتلاقي نفسك واخد نصيب منهم. كذلك درجة التخطيط العمراني بالمنطقة، هي مخطط ولا غير مخطط؟ ده كله في الاخر هم بقى ليهم حسابات. ولكن المنطقة دي لو هي مخططة مثلا، يبقى انت ليك ايه؟ ليك نسبة. خدت 5 من 20 وقبل كده كنت واخد 5 ومش عارف كنت واخد 10، فهتجمع هتلاقي نفسك في الاخر لا اما 40 لا اما ايه 20. طيب اخر بند عشان مش عايز اطول عليكم، مستوى البناء. هل التشطيبات الخارجية بالمنطقة، هو هنا بيتكلم على المنطقة كلها، مش بيتكلم على البيت بتاعك بس، لا بيتكلم هل هو مخيم جرانيت، حجر طبيعي، دهانات، محارة، الكلام ده كله. هنبتدي بقى نشوف انت في انهي حتة من دول. طبعا ده التقييمات، وبعد ما نشوف بقى يبقى انت كده هتاخد ايه 20 نقطة مثلا. يبقى دول ال5 بنود اللي احنا اتكلمنا عليهم. تمام. بعد كده بعد ما تكون انت بقى دلوقتي حسبت ال5 بنود، ممكن تعيد الفيديو تاني مفيش مشكلة. تبدأ بقى تشوف انت في انهي منطقة. هل انت منطقة اقتصادية ولا متوسطة ولا منطقة ممتازة او متميزة يعني، وبناء عليه تبتدي تشوف. بعد ما تجمع لو انت تقييمك 20 ابتدى من 0 نقطة ل 40 نقطة، انت منطقة ايه؟ اقتصادية. حد ادنى 250 جنيه. لو انت من 40 ل 80، انت كده هتبقى قد ايه؟ منطقة متوسطة. من 40 نقطة ل 80 نقطة احسب وارجع تاني. لو من 80 فيما فوق اللي هم من 80 ل 100، انت كده منطقة ايه؟ متميزة. كان معاكم جيمس سعد المحامي، وده برنامج صاحب قضية. شكرا لمتابعتكم.